يا يابا، هاي النومة بيها ولا بيك يابا. يابا اسكت اسكت، لا تحكي يابا. اقول لك ابوي. انا خليت لك ورث. اي. طول عمرك تاكل بيه انت وجهالك. اي بوي. وهذه المفاتيح. هاي المفاتيح. ما الدراجة؟ ولك يا مال القاصه. اي. القاصه اللي بيها الورث. وين ضم القاصه ابوي؟ وي تحت الشربه هيك. صار يابا. اسمع. انت بس موت وانا احفر. اسمع. ها ابوي. اسمع، طيح الله حظك. اسمع ابني. ها ابوي. ما تفتح القاصه الا ورا ال40، افتهمت؟ صار يابا. إيه. سلمها اليوم اول يوم، يعني بعد 39 يوم يلا افتح القاصه. هسه غير تصير ب 12 حتى تصير ال 40 وافتح الصندوق. عمو، اليوم الأربعينية مال والدك. اي. واليوم لازم نروح نزور ابوك. زين، انا انطيتك 8 ملايين مال الفاتحه. اي. انت شو كنت ناوي ترجع لي اياهن؟ عمي، مو قلت لك ارجع لك اياهن ورا ال 40 ورجع لك اياهن مو 8 10، صح لو لا؟ يا اخي. بس صار ب 12، صار ب 12. ب 12 ودقيقتين. اي، هاي هي. اريدك تفتح بيدك هذا الورث اللي ابويا قال لي بيه، قال لي راح اعيشك انت وجهالك كلهم. تفضل عمي، ما دام انت اخوي صغير. يا الله يا الله، عماركم بالمنصور وست عماير بالجادريه، لا خمسة بالجادريه عندكم كاديلاك. غمض عيونك، غمض عيونك، وانا ما راح اغمض عيوني. يلا عمي، يلا. ونشوف مديد ايش يطلع بالصندوق لك. الله يرحمك ابويا. هاي شنو؟ لك بس هاي بالصندوق، هاي شنو هاي؟ هو ايش قال لك؟ تاكل بيها انت وجهالك طول عمرك. الله يطيح حظك وحظ اخوي. على والديك ابويا، حتى لو ميت، ادري وين ميت، يم زرزور. فلوسي وين؟